was a massive Islamic gathering in Praga today, believed to be the largest outdoor Eid prayer event in Canada. باركوا يا احباب نور العيد جانا فيه فرحتنا بلقاكم طيبين والسعادة بالاحبة وهم معانا عايدوهم يا عساهم عايدين. باركوا يا احباب نور العيد جانا فيه فرحتنا بلقاكم طيبين والسعادة بالاحبة وهم معانا عايدوهم يا عساهم عايدين.